السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا اليوم في وصفه جديده. اليوم غادي نشوفوا وصفه ديال الكاشير او المرتديلا المنزليه اللي كدار بالدجاج، وغادي نديرها انا معمره بالزيتون. وصفه جد سهله وبسيطه، مكونات بسيطه، تدقلنا احسن من المرتديلا اللي كنشريوها من الزنقه لان كتكون صحيه اكثر. بالنسبه للمكونات عندي صدر ديال الدجاج تقريبا فيه واحد ما بين 300 حتى 350 غرام، 3 ديال البيضات متوسطه الحجم، 3 ديال الحبات ديال الفرماج اولا ديال الجبن، عندي واحد 4 المعالق كبار ديال السميده الرقيقه، يعني ديك الفينو الرقيقه كاع في مره. غادي نحتاج كذلك نص كاس ديال الزيت مخلطه، زيت الزيتون مع زيت نباتيه. غادي نحتاج كذلك الملحه، البصل الاسود، كمون، تحميره والثوم غبره، كل واحد كيعني الكميات على حسب الذوق. عندي هنايا القزبر يابس اللي غادي نطحنو من بعد، عندي شويه ديال الهريسه، وبحال اللي قلنا غادي نعمرهم بالزيتون. الزيتون النوع اللي بغيتو، انا عندي هذا الزيتون هنا معمر بالفلفله كيجي بحال هكا واجد، نتوما ديروا على حسب الذوق ديالكم. هذه المقادير. ندوزو دابا على بركه الله لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير كتكون سهله. هذاك الصدر ديال الدجاج كنقطعوا القطعه هكا متوسطه، غادي نزيد معاه دوك 3 ديال الفرماجات، غنزيدو ديك الفينو اولا يمكن لكم ديروا الدقيق الفورس عادي، داك نص كاس ديال الزيت اللي قلنا مخلطه، توابل، الملحه، البزار، الكمون، التحميره، الثوم غبره، البيض. انا درت دوك الجوج، ها هي الثالثه. غنضيف كذلك الهريسه. الاشاره اذا كانت عندكم طاحونه الكهربائيه ماشي مجهده بزاف، بداو في الاول طحنوا الدجاج بوحدو تيولي على شكل بحال الكفته، عاد زيدوا العناصر الاخرين وعاودوا طحنوا. اذا كانت مجهده ديروا كلشي دقه وحده وطحنوا. عندي كذلك هذوك الحبات ديال القزبر يابس، انا درتهم هنايا طحنتهم هذا، وكندير واحد شويه منهم صافي. دابا هانتوما العناصر كلهم راهم مخلطين هنا، غادي نطحنهم مزيان بالطحانه الكهربائيه. من بعد ما طحنا مزيان، هو الخليط كيفاش كيولي عندنا على هذا الشكل هذا هو هذه لا تيكستور اللي كتكون عنده منسجم كلشي. دابا الا بغينا نزيدو ملون غذائي في اللون الاحمر نقدروا نزيدوه باش يولي لنا بحال المرتديلا اللي كنشريوها من الزنقه. ما بغيناش بغينا نخليوه بحال هكا نخليوه. دابا بالنسبه للطريقه كيفاش غادي نشكلوا الكاشير، هنا شدينا جوج ديال الاوراق ديال البلاستيك الفيلم الغذائي، غادي ندير في وسط منه، درت جوج دوبلتهم باش ما يتحلوليش، وغادي ندير هذاك الخليط في الوسط، كنبسطو بحال هكا شي شويه بالظهر ديال المعلقه. في هذا الوقت هذا كنكون درت الكسكاس فيه الماء باش يسخن لان غنطيبو على البخار، وغادي نستف هذاك الزيتون. هنا استفت الزيتون بحال اللي بغيت، ودابا غادي نحاول نسد. ناخذ الوقت تنسدو. نحاول نعطيه الشكل بحال هكا. اذا عندنا داك القالب اللي خاص بالكاشير نديرو احسن، غادي يكون الشكل احسن. وغادي نزيرو من هنا مزيان بحال شي بونبون، بحال شي حلوه هكا كتسد. ومن بعد غادي نديرو في البابي الومنيوم. درناه في بابي الومنيوم الطبقه الاولى، وغنعاودو له عاوتاني. دائما نسدو مزيان. غادي نسخنو شي شويه بحال هكا باش يدخل له الطياب. ومن بعد بحال اللي قلنا درت الكسكاس ودرت الماء لتحت باش غادي نطيبو على البخار. هانتوما بحال اللي كتشوفوا درنا هذاك الكاشير، درناه فوق الكسكاس هنايا، الماء يكون سخون بطبيعه الحال قبل ما نديروه. غادي نغطيو عليه وغادي نخليوه كيطيب لواحد المده تقريبا ديال 45 دقيقه. هانتوما بحال اللي كتشوفوا من بعد ما كطيب عندي ديك المرتديلا كنحيدها من داك الكسكاس، كنخليها كتبرد تماما، ومن بعد كندخلها في الثلاجه وكنخليها لمده ديال ليله كامله. ومن بعد غدا ليه كنشدها كنقطعها بحال هكا. ها هي شوفوا الشكل ديالها كيكون بحال هكا. انا قطعتها، ها هما كتشوفوا كيبان الزيتون من الداخل. كتجي لذيذه بزاف، سهله التحضير، وبحال اللي شفتوا ما فيها لا مواد حافظه لا يعني ملونات غذائيه، لا ما فيها حتى شي حاجه، يعني كلشي طبيعي.
نتمنى ان شاء الله انكم تجربوها وتردوا عليا الخبر، وما تنساوش ديروا الاعجاب بالفيديو، وكذلك تشاركوه مع الاصدقاء ديالكم، وخصوصا انكم تشتركوا في القناه باش توصلوا ان شاء الله بكل جديد. شكرا لكم بزاف، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.